السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في الدرس غادي نهضرو على لي فاريابل، واحد لا نوسيون مهمة في الالغوريثميك. أول حاجة غادي نشوفو اون ديفينيسيون ديال لي فاريابل، نحاولو نفهمو لا ستركتور ديال اون فاريابل. أبخي غادي نهضرو على السانتاكس ديال ديكلاراسيون لافيكتاسيون ديال فاريابل، وغادي نهضرو في الآخر ديال هاد الدرس إن شاء الله على لي زوبيراسيون و لي تيب ديال لي فاريابل. دونك نبداو على بركة الله. أول حاجة لي فاريابل بيرميت داسوسيي ان نون ا اون فالور. دونك فواحد لا فاريابل توجور تلقاو تخوا زيليمون. أول حاجة تلقاو النون دو لا فاريابل، سيتادير كيفاش غادي نسميو حنا هاد لا فاريابل. تاني حاجة تلقاو لو تيب ديال لا فاريابل، سيتادير شنا هو النوع ديال لي فالور، شنا هو التيب ديال لي فالور لي ممكن يكونو في هاد لا فاريابل. و تالت حاجة تلقاو هو الكونتوني ولا لا فالور ديال هاد لا فاريابل. دونك باش نفهمو مزيان هاد لا كونستركسيون ديال لي فاريابل، غادي نشوفو أول حاجة السانتاكس ديال ديكلاراسيون دي فاريابل. دونك باش نديكلاريو اون فاريابل، أول حاجة تنديرو النون ديال الفاريابل تبع لو تيب. باغ اكزومبل هنا عندنا بحال لو نون ديال الفاريابل دو بوان تيب ديالها. باغ اكزومبل اون اوتر فاريابل دو بوان لو تيب ديالها. هذا هو السانتاكس ديال ديكلاراسيون ديال اون فاريابل. من بعد لا ديكلاراسيون ديال فاريابل يعني حددنا لو نون و التيب ديال لا فاريابل، خصنا نحددو لا فالور. هي تجي وقت لافيكتاسيون تنديرو النون ديال لا فاريابل و تنديرو فلاش على هاد الشكل و تنديرو لا فالور ولا ليكسبرسيون. يعني يقدر يكون لا سوم، تقدر تكون باغ اكزومبل مولتيبليكاسيون ايتترا. باش نفهمو مزيان هاد لا نوسيون ديال ديكلاراسيون ديال لافيكتاسيون غادي نشوفو واحد ليكزومبل. باغ اكزومبل هنا عندنا واحد البروغرام اللي درنا فيه لا ديكلاراسيون ديال 3 فاريابل. أول حاجة عندنا لا بروميير فاريابل اللي هي ا، لو تيب ديالها اونتي. دونك هنا شفنا السانتاكس ديال الديكلاراسيون، تنديرو لو نون ديال لا فاريابل دو بوان التيب ديالها. من بعد عندنا هنا دو فاريابل بي سي، غير باش منديروش كل فاريابل في لين هنا حيت عندهم الميم تيب درناهم في لا ميم لين. عندنا بي اس سي تيب ديالهم ريال. ابخي هنا هادي هي لا ديكلاراسيون. ابخي نشوفو لافيكتاسيون. لافيكتاسيون ديما تدار في لو كور ديال الالغوريثم، يعني ما بين ديبي و فان. هنا عندنا لافيكتاسيون ديال ا حطينا فيها 10، يعني لا فالور ديال ا 10، و بي حطينا فيها 4.21، و سي حطينا فيها تا فالور. دونك الا بغينا نشوفو دوك لي 3 زيليمون اللي قلنا لو نون لو تيب اي لا فالور. ا لو نون ديالها هي ا، لو تيب ديالها اونتي، لا فالور ديالها هي 10. بي لو نون ديالها هي بي، تيب ديالها ريال، لا فالور 4.21. سي لو نون ديالها كيما يعني هو سي، لو تيب ريال و لا فالور ما فيها حتى فالور. دونك هكذا جو بونس بلي فهمنا لا ستركتور ديال لي فاريابل. كيما قلنا هنا لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل على هاد الشكل، يعني هنا عندنا 3 فاريابل ا بي و سي. و بالنسبة لافيكتاسيون عندنا ا حطينا فيها لا فالور 10، بي حطينا فيها لا فالور 4.21، و سي حطينا فيها حتى فالور، يعني اللابيل ديالها ولا النون ديالها سي، لو تيب ديالها ريال مي ما فيها حتى فالور. دونك قبل ما ندوزو لي زوبيراسيون نهضرو على لا فالور. لا فالور ولا الكونتوني ديال اون فاريابل تيكون عندها دي تيب. يعني باغ اكزومبل نبداو بأول تيب عندنا هو بوليان. بوليان تيغوبريزونتي ايطا فغي و فو، يعني بحال 0 1. هذا هو لو تيب بوليان، يعني تيقبل يا فغي يا فو. عندنا تيب نيميريك تيقبل لي نومبر سوا افيك فيرغول سوا سون فيرغول. و عندنا لي كاركتير. لي كاركتير تيغوبريزونطيو لينا لي شين دو كاركتير، ولا هنا غير لي كاركتير، يعني غير اون سول لتر باغ اكزومبل سي ا ايتترا. و عندنا لي شين دو كاركتير، يعني تيكون واحد لونسومبل ديال لي كاركتير ولا ديال اون تكست. دونك لي زوبيراسيون، اي فاريابل تنقدرو نطبقو عليه دي زوبيراسيون. هاد لي زوبيراسيون تلقاو باغ اكزومبل عندنا لاديسيون. لاديسيون هو الجمع. يعني باغ اكزومبل هنا عندنا واحد لا فاريابل سميتها ريزولتا، غادي نحطو فيها ا بلس بي. يعني باغ اكزومبل الا كانت ا ايكال 5 و بي ايكال 5، دونك ريزولتا تكون 10. عندنا لا سوستراكسيون نفس الطريقة، لا ملتيبليكاسيون، لا ديفيزيون. عندنا موديلو. الموديلو واحد لا نوسيون هي مهمة. لو موديلو هو لو غيست ديال الديفيزيون.
باغ اكزومبل إلا كانت عندنا هنا 5 sur 2، مثلا هنا الموديلو ديال 5 sur 2، عندنا 2 sur 2، عندنا 5 sur 2 يقال 4 فيرغول، هذيك اللي غتبقى من ورا ال 4 هو الموديلو، يعني عندنا هنا 1. عندنا لا كونكاتيناسيون، يعني تنكونكاتينيو دو شين دو كاركتير، باغ اكزومبل هنا شين 1 و شين 2 تعطينا الريزولتا ديالهم ديال كونكاتيناسيون. باغ اكزومبل عندنا هنا بونجور تو الموند، غتكون عندنا ريزولتا هنا هي بونجور تو الموند، يعني كونكاتيناسيون ديال دو شين دو كاركتير. دونك باغ اكزومبل هنا عندنا ان الغوريثم اللي فيه 3 ديال لا سوم اللي فيه 3 زونتي. هنا درنا لافيكتاسيون ديال ا ب 10 بي ب 5 ودرنا سي لا سوم ديال ا بلس بي غادي نحطوها في 5. دونك ان شاء الله في الدرس الجاي غادي نهضروا على لي زورغانيغرام اللي هي واحد الطريقه باش نديروا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لي زالغوريثم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.